البنات ارواحوا معايا نومباليو طلبية نتاع محل من ولاية واد سوف، راح تلقاوه للكراء عندها ان شاء الله ابتداء من اليوم. حطيت لكم la vidéo هذه شوية retard، هي طلبية راهي وصلتها وخلصت وبدات تكري فيها، بدات البارح. Alors دوك نحط لكم la page نتاعها، اللي تحب تكريها عليها تراسلها. كيما قلت لكم هي في ولاية واد سوف، واللي تحب تخيط une commande في تصديره n'importe quel modèle تبعث لي ليا في الخاص. بربي ان شاء الله في شهر جونفي نبداو نحكموا طلبيات جدد، بما انه دوكا رانا complet. Alors كيما قلت لكم كومونداتو في ال rose fuchsia. هي كانت حابة تجيب تاع الهند اللي يجي من الهند directement، mais جاها بزاف غالي. Alors حنا رياليزينا لها le modèle moins cher، جاها يعني قد ال budget تاعها، حاجة في ال royal وماشي غالية بزاف. Alors معاه ال voile تاعو، معاه la ceinture تاعو، l'option تاع الفتول اللي راهم في la ceinture زدتها لها من عندي. ال voile شوفوا البنات صاير داير بالكنسيل وفيه سناسل ثاني جهة الشعر، راهم tendance السناسل هادو، راه اللي تبعت لي تكومونديهم. خلوا لي رايكم في التعليقات.